السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم ايكونوميست في هذا الفيديو الجديد، الفيديو رقم 11 بارتي 11 من سلسلة شروحات الموديل ولا الماتير ديال الاناليز فينونسيير ديال السيمستر 4. ان شاء الله في هذا الفيديو هذا غنبدا لكم واحد السلسلة من التمارين الخاصة بالاناليز فينونسيير واللي غنبداوها بالايتا دو سولد اي دو جيستيون. نبداو اول حاجه بالشابتر ديال الايتا دو سولد دو جيستيون، نخدموا فيه تمارين، نحاول نخدم معكم اكبر عدد من التمارين جميع لي كا ممكن تحطوا لكم، وابخي ان شاء الله غنمشيو للبيلون فونكسيونيل والبيلون فينونسي ونخدموا داكشي الاخر اللي كاين في الكور باذن الله تعالى. دونك نبداو بالاكزرسيس 1 اللي هو غنشوفوا فيه الحاله ديال طابلو دو فورماسيون دو ريزلتا. طابلو دو فورماسيون دو ريزلتا هما انهم كيعطوني لي دوني ديال السي بي سي ولا يقدروا يعطوني السي بي سي هكا واجد وكنحولوا لطابلو ديال فورماسيون دو ريزلتا. دونك اون ا لي دوني سويفونت relatives au compte des produits et charges de l'entreprise X. دونك هاد لي دوني اللي عطاونا achat revendu de marchandises 20000 درهم، vente de marchandises 50000 درهم، vente de biens et services produits 80000 درهم، la variation de stock de produits 10000، subvention d'exploitation 12000، achat consommé du matériel et fourniture 25000 درهم، impôts et taxes 4000 درهم، autres charges externes 10000 درهم، charges de personnel 32000 درهم، autres produits d'exploitation 16000 درهم، dotation d'exploitation 12000 درهم، résultat financier 2000 درهم، résultat non courant ناقص 1000 درهم، et enfin impôt sur le résultat 19800 درهم. Travail à faire les questions اللي مطلوب. Présenter le tableau de formation de résultat. نبداو بالسوليسيون. tableau de formation de résultat راه كاين في البلان كونطابل جينيرال ماروكان، تلقاوه مرسوم. دونك الطريقه باش كنخدموا، اول حاجه كنبدا كنحط الفون دو مارشانديز. الفون دو مارشانديز الا كتلاحظوا عاطيها لنا كتساوي 50000 درهم، دونك كنجي كنكتبها فون دو مارشانديز ناقص اش؟ ناقص achat revendu de marchandises. achat revendu de marchandises هي معطيه 20000 درهم، دونك هي 50000. دونك كنقصوا نشدو فون دو مارشانديز ناقص achat revendu de marchandises كتعطيني 30000 درهم. هاد 30000 درهم شنو كنسموها؟ كنسموها لا مارج كوميرسيال بروت. لا مارج كوميرسيال بروت هو واحد الانديكاتور دو لا بيرفورمانس كوميرسيال ديال لونتربريز اللي كيعطينا القدره ولا لا كاباسيتي كوميرسيال دو لونتربريز. دونك كتساوي 30000 درهم. دونك ملي كنحسب لا مارج كوميرسيال شنو كنزيد لها؟ كنزيد لها لا برودكسيون دو ليكزيرسيس. لا برودكسيون ديكزيرسيس شنو كتساوي؟ لا برودكسيون ديكزيرسيس هي لا سوم ديال الفون دو بيان سيرفيس برودوي، la variation de stock des produits ou des immobilisations corporelles produites par l'entreprise pour elle-même. إلا جينا هنايا ما عادش نلقاو هذيك immobilisation corporelle produite par l'entreprise elle-même. شنو عندنا هنايا في البرودكسيون ديكزيرسيس؟ عندنا غير الفون دو بيان سيرفيس برودوي وعندنا لا فارياسيون دو ستوك. كون كنجمعوهم باش يعطونا لا برودكسيون ديال ليكزيرسيس. دونك هي 80000 و10000 درهم. 80000 و10000 درهم داخلين في برودكسيون ديال ليكزيرسيس كنجمعهم. من بعد هاد لا برودكسيون ديكزيرسيس دونك كنشدو لا مارش كوميرسيال كنزيدو لها لا برودكسيون ديكزيرسيس، يعني كنزيدو لها 8000 و 10000. واش كنقصو منها؟ كنقصو منها لا كونسوماسيون ديال ليكزيرسيس. لا كونسوماسيون ديال ليكزيرسيس هي هاد المجموع ديال هادو اللي هما achat consommé du matériel fourniture et autres charges externes. achat consommé du matériel fourniture هي 25000 درهم عطيها ليا، او autres charges externes 10000 درهم. دونك كنجمعوا achat consommé de matière fourniture مع اوتر شارج اكسترن هي 35000 درهم. كنقصوهم من هذا الشيء، راه كنقصوا هاد الجوج راه كيتنقصوا. داكشي اللي درت انا عاد كونسوماسيون ديال ليكزيرسيس هي لا الصوم ديال هادو. كونسوماسيون ديال ليكزيرسيس لا كتنقص. دونك يعني كنشدو 30000 ناقص زائد 80000 زائد 10000 ناقص 25000 درهم ناقص 10000. راه كنقصوا لا كونسوماسيون ديال ليكزيرسيس. دابا لا كونسوماسيون ديكزيرسيس هي 35000 ولا برودكسيون ديال ليكزيرسيس هي 90000. دونك غنشدو 30000 زائد 90000 ناقص 35000 باش تعطيني لا فالور اجوتي. لا فالور اجوتي هي 85000 درهم. دونك هاد لا فالور اجوتي شنو كنديروا لها؟ كنزيدوا ليها لي سيبفونسيون ديكسبلواتاسيون، ها هي معطيها ليا 12000 درهم، وكنقصوا منها الامبو اي تاكس ها هو معطي ليا 4000 درهم، وكنقصوا منه شارج دو بيرسونيل تا هو معطي ليا 32000 درهم. هادشي كيتنقص. دونك ديما لي برودوي كيتزادوا ولي شارج كيتنقصوا. دونك يعني كنشد لا فالور اجوتي 85000 درهم كنزيد على سيبفونسيون ديكسبلواتاسيون وكنقص منها الامبو اي تاكس لي شارج دو بيرسونيل باش تعطيني
61000. دونك هذا موجب. دونك اذا كان موجب كنسموه الاكسيدون بريت ديكسبلواتاسيون، اما اذا كان سالب كنسموه انسيفيزونس بريت ديكسبلواتاسيون. دونك ابخي شنو كنديرو؟ الا شفتوا البلان كونطابل هذاك طابلو دو فورماسيون دو ريزلتا، شنو كنزيدو هنايا؟ كنزيدو اوتر برودوي ديكسبلواتاسيون، وكنزيدو لو روبريز ديكسبلواتاسيون، هادو كاينين في البرودوي ديكسبلواتاسيون، وكنقصو اوتر شارج ديكسبلواتاسيون، وكنقصو لي دوتاسيون ديكسبلواتاسيون. الا جينا هاد لي فورماسيون اللي عطاوني هاد لي دوني، عطينا غير اوتر برودوي ديكسبلواتاسيون وعطينا غير دوتاسيون ديكسبلواتاسيون. دونك يعني ان اوتر برودوي ديكسبلواتاسيون غادي تزاد، او دوتاسيون ديكسبلواتاسيون 12000 درهم غادي تنقص. كلشي لي مونطون هما عطا ليا. دونك غنشدو 61000 درهم اكسيدون بريت ديكسبلواتاسيون، غنزيدو ليه اوتروش برودوي ديكسبلواتاسيون 16000 درهم، ونقصو منه لي دوتاسيون ديكسبلواتاسيون باش يعطيني الريزلتا ديكسبلواتاسيون اللي هي 65000 درهم. هاد الريزلتا ديكسبلواتاسيون من بعد شنو كندير لها؟ كنزيد لها الريزلتا فينونسي. الريزلتا فينونسي هي معطيه ليا هي 2000 درهم. دونك زدنا ليها 2000 درهم باش يعطيني اش؟ الريزلتا ديكسبلواتاسيون زائد الريزلتا فينونسي كتعطينا الريزلتا كورون. الريزلتا كورون هي 67000 درهم. من بعد شنو كنقصو من الريزلتا كورون؟ كنقصو منها الريزلتا نون كورون، تنزيدوا له عفوا ريزلتا نون كورون. ولكن الى لاحظنا الريزلتا نون كورون هنا عطاها لي سالبه. دونك الا كانت سالبه راه كتنقص، اما الا كانت موجبه راه كتزاد. الا كانت موجبه كتزاد، الا كانت سالبه كتنقص. هو عطاوها لها سالبه. دونك كنقصوا منها الريزلتا نون كورون، وكنقصوا لامبو سيغ لو ريزلتا. لامبو سيغ لو ريزلتا اش كتلاحظوا هو 19000 درهم، 19800 معطي ليا. دونك يعني ان نشدو الريزلتا كورون ناقص الريزلتا نون كورون ناقص الامبو سيغ الريزلتا باش يعطيني الريزلتا نت دو ليكزيرسيس هي 46200 درهم. دونك هذه هي الريزلتا نت دو ليكزيرسيس. اللي مهم هنا هاد التمرين هذا اللي عطيتكم راه هو كسامبل. راه يقدر لك بروف انه ما يعطيكمش هاد لي بوست، انا ديريكتومون عطيتكم لي بوست اللي كنخدموا بهم هنايا. اما ممكن انه ما يعطيكمش اشا غوفوندي دو مارشاند ديريكتومون، يعطيكم هذوك لي زانفورماسيون اللي داخل فيها. مثلا يعطيكم اشا دو مارشانديز، يعطيكم لي 3 زير اوبتوني سيغ اشا دو مارشانديز، يعطيكم لا فارياسيون دو ستوك دو مارشانديز. مثلا فون دو مارشانديز ما عطيتكم ديريكتومون الفون دو مارشانديز، يعطيكم الفون دو مارشانديز ويعطيكم لي 3 زير. الفون دو بيان سيرفيس برودوي يقدر يعطيكم لي كونت اللي داخلين فيها، مثلا الفون دو برودوي فيني، الفون دو برودوي اكسيسوار، داكشي ديال ترونسبور فورفيتير اكسيتيرا. اوسي هنا لا فارياسيون دو ستوك دو برودوي ماشي ديريكتومون كيعطيكم الفارياسيون دو ستوك، ممكن يعطيكم ستوك انيسيال ستوك فينال. باغ اكزومبل اشا كونسومو دي ماتيير فورنيتي ما كيعطيهاش ليك، يعطيك غير لي دوني اللي داخلين فيها. يعطيك مثلا اشا دو ماتيير بروميير، اشا دومبالاج، الفري ديال الكتريسيتي، الفري ديال لو، اوسي بور لامبو اي تاكس ما يعطيكش هذيك لي دوني ديريكتومون امبو تاكس، يعطيك هذوك لي كونت اللي داخلين فيها. نتوما شنو كديروا؟ كتجمعوا البوست. يعني يعطيكم مثلا لوكاسيون شارج لوكاتيف، يعطيكم باغ اكزومبل داكشي ديال الغودوفونس دو كريدي باي، يعطيكم الفري دو تليفون، يعطيكم ترونسبور سيغ فونت، ترونسبور سيغ اشا اكسيتيرا. جميع لي دوني اللي كاينين تماك. اوسي بوغ هاد الشيء الاخر يقدر ما يعطيش لكم ديريكتومون لي بوست ولا لي ريزلت، يعطيكم غير لي دوني وانتم كتحسبوا هاد لي بوست هذا. اوسي واحد الملاحظه مهمه، هما شي بعض المرات كيعطوني دي زانفورماسيون كومبليمونتير. هاد لي زانفورماسيون كومبليمونتير كونسيرن لو ريتريتمون دو سي بي سي. مثلا كيعطينا لي 4 ريتريتمون دو سي بي سي راه ديجا شرحتهم، اللي هما سو تريتونس، الغودوفونس دو كريدي باي، البيرسونيل انتريمير، اي اونفان سيفونسيون ديكسبلواتاسيون. يعني يعطيك انفورماسيون كومبليمونتير، يقول لك مثلا راه كاين واحد الغودوفونس دو كريدي باي. يعني شنو كنديروا؟ هذيك لا دوتاسيون ديكسبلواتاسيون كنقصوها من الاوترو شارج اكسترن وكنزيدوها في لي دوتاسيون ديكسبلواتاسيون. دوتاسيون بيان سور ديال الكريدي باي، وهذوك لي غودوفونس يعني زانتيري كنقصوهم من الاوترو شارج اكسترن وكنزيدوهم لي شارج فينونسي. اوسي مثلا بور لو سو تريتونس، لو سو تريتونس عطاك لو سو تريتونس. دونك لو سو تريتونس هذيك الاشا دو ماتيير بروميير كنقصوها من الاوترو شارج اكسترن وكنزيدوها الاشا كونسومي دو ماتيير فورنيتير. اوسي هذيك لي شارج دو بيرسونيل يعني لي ريمونيراسيون سالاريال كنقصوها من اوترو شارج اكسترن وكنزيدوها لي شارج بيرسونيل. باغ اكزومبل سيفونسيون ديكسبلواتاسيون الا كانت اونتربريز كوميرسيال راه كنقصوا سيفونسيون ديكسبلواتاسيون وكنزيدوها في الفون دو مارشانديز. اما الا كانت اونتربريز اندستريال راه كنقصوا سيفونسيون ديكسبلواتاسيون وكنزيدوها فون دو بيان سيرفيس برودوي. باغ كونتر البيرسونيل انتريمير
بيرسونيل انتريمير اللي هما لي بيرسونيل ديتاشي ولا لي بيرسونيل ا لوكازيون، يعني لي بيرسونيل اكستيريور دو لونتربريز، هادوك كنقصوهم من اوتر شارج اكسل وكنزيدوهم لي شارج بيرسونيل. هادو هما لو غيتريتمون اللي كاينين في السي بي اس. خصنا نردوا البال هاد لي زانفورماسيون كومبليمونتون حتى يقولها ليا. دونك ان شاء الله غنخدم معكم تمارين، وضروري ندير معكم هاد القضيه ديال لو غوتريتمون ديال سي بي سي. ان شاء الله الفيديو المقبل التمرين ثاني نحاول انني نخلط لكم لي كونت، يعني ما نعطيكمش ديريكتومون لي بوست، حنا نخدموا نحاولوا نحسبوا لي بوست ديال سي بي سي. كان معكم الاستاذ كريم ايكونوميست، والى اللقاء في فرصه قادمه الله تعالى.